أعلن التحالف العربي اعتراض طائرة مسيرة مفخخة أطلقتها ميليشيات الحوثي الإرهابية صوب خميس مشيط في جنوبي المملكة. ويواصل التحالف العربي اعتراض وتدمير الصواريخ البالستية والطائرة المسيرة المفخخة التي تطلقها ميليشيات الحوثي تجاه المملكة لاستهداف الأعيان المدنية والمدنيين. ويأتي هذا فيما أعلن التحالف عن بدء تنفيذ عملية عسكرية نوعية بضربات جوية ضد الميليشيات الحوثية.